الريال والبارسا في الاخر ديال ال saison تاع 2017 مضاربين على النقاط ديال لا ليغا، وفي هذا النهار الكلاسيكو كيجمعهم في البرنابيو. بدا الماتش، كارفاخال passe لكاري، رونالدو بغا بيلانتي ولكن l'arbitre قال ما كاين والو. الكرة وصلت عند كريستيانو، اختار يتيري وتير شتيغن حيدها. جوردي ألبا passe، بوسكيتس وصلاتو كيتيري، كانت قريبة ولكن ضاعت. ميسي عنده الكرة، عذب كاسيميرو ودوزو، في الاخر تدخل عليه. كاسيميرو خدا صفرة، ميسي وصلاتو الكرة كيجري بيها، وصل الكاري عطى passe وكارفاخال كان في الموعد. assist اسطوري من مودريتش لبنزيما وبنزيما ضيعها. رونالدو قدامه بيكي، كريستيانو دخل كيتيري وتير شتيغن حيدها. ميسي تضرب ب coude من مارسيلو، غاريث بيل ضيع كرة ساهلة، رونالدو حتى هو ضيع كرة وصلاتو. دقيقة 27 corner خلى الكرة ترجع عند مارسيلو، مارسيلو اختار يسونطري. الريال 1-0 من ميسي لبوسكيتس. ميسي قصد الكاري، وصلاتو الكرة كيدوز كلشي وكيماركي. مودريتش كيتيري وتير شتيغن في هذا الماتش كان في احسن niveau. امتيتي كياخد صفر على تدخل دارو على رونالدو. الدفاع ديال الريال مخربق، الكرة وصلت عند ميسي، ميسي كيتيري كانت قريبة ولكن ضاعت. وكتسالي ال mi-temps الاولى بالتعادل 1-1. بدا الشوط الثاني passe ديال كارفاخال في الكاري وبيكي حيدها. توني كروس كيتيري، مارسيلو centrage، بنزيما بالراس وعاوتاني تير شتيغن حيدها. نافاس كيحيد كرة ديال باكو، corner بيكي بالراس، نافاس حيدها. مارسيلو centrage ورونالدو زقلها. اسينسيو في الكاري assist ورونالدو ضيعها. انيستا centrage بالميستارا، سواريز كيتيري ونافاس حيدها. راكيتيتش عنده الكرة كيفكر اش غيدير بيها، اختار يتيري من بلاصتو. 2-1، راموس كيخرج بحمرا من بعد تدخل دارو على ميسي. بيكي في الكاري كان غيماركي الثالث. دقيقة 85 الريال طالعين، مارسيلو passe ورودريغيز ما زقلهاش. الريال دارت بزاف ديال المحاولات باش يساليو الماتش رابحين، ولكن بقى 2 دقائق. البارسا خرجوا كورة وسيرجي روبرتو كيجري بيها. وصلت لجوردي ألبا passe وميسي كيماركي واحد من احسن الاهداف في المسيرة ديالو. اللعابه ديال الريال طاحوا وسال الكلاسيكو الاسطوري ب 3 points للبارسا. الى عجبك الفيديو خلي like، وإلا مفرج في هذا الماتش خلي شي تعليق زوين وتهلاو.